اللاعب الامريكي. علي منصور، علي منصور بياخذ التسديده، مش معقول يا علي. Wow، I love this game. حلوة كثير التمريرة يا علي يا منصور. علي منصور، علي منصور، مش معقول، مش معقول، مش معقول يلي عم يعمله علي منصور بهالمباراة. 11 نقطة عم يسجل علي منصور. علي منصور بمرر وابراهيم توماس عم يسجل نقطة ال 12 بال game. خد تسديدة ثلاثية وكمان بيعمل offensive rebound وبدق على قلبه علي منصور. 17 نقطة، وهيدا rebound جديد عم يعمله بالمباراة. علي، علي منصور بنزل طابلة كيانو بوست، كيانو بوست ما عم يقدر يتخطى علي منصور، عمل block shot علي منصور على كيانو بوست.